في الحلقة دي هنتكلم عن حركة طالبان وإزاي نشأت وأهداف وأسباب نشأتها وإيه اللي خلى الأفغان نفسهم ينضموا لطالبان، وهبين لك الهيكل التنظيمي لطالبان، والأهم مين اللي ساهم في وجود طالبان على أرض الواقع من الأساس. فلو حابب تعرف إجابة لكل الأسئلة اللي طرحناها كمل الحلقة للآخر وخلينا نبدأ. بعد انهيار الجمهورية الديمقراطية الأفغانية واللي كان بيدعمها الاتحاد السوفيتي في سنة 1992، اتوترت الأوضاع وانتشر قانون الغابة بين القوى المتناحرة في أفغانستان على الحكم، وبعدها وبالتحديد في سنة 1994 نشأت حركة طالبان جنوب شرق أفغانستان في ولاية قندهار على يد الملا محمد عمر، وكان الهدف من نشأة حركة طالبان القضاء على مظاهر الفساد الأخلاقي وإعادة أجواء الأمن والاستقرار لأفغانستان. ومعظم المنتمين لطالبان من القومية البشتونية واللي بتركز معظم أبنائها في شرق وجنوب باكستان واللي بيمثلوا 38% من سكان أفغانستان. وطالبان حركة إسلامية سنية بتتبع المذهب الحنفي، ويعتبر الحكم الشرعي في مذهبها حكم واحد لا يحتمل الأخذ والرد حوله، ولذلك الأحكام الشرعية عن طالبان واجبة دينيا لا مفر من تنفيذها، حتى وإن كان في آراء أو مذاهب بتخالفهم في حكم نفس الموضوع بالتخفيف أو التشديد. وأفراد حركة طالبان يتعلموا في المدارس الدبندية الهندية وتأثروا بمناهج الدراسة فيها، وده اللي انعكس على أسلوبهم في الحكم. والتعليم في المدارس الدبندية كان بيركز على العلوم الإسلامية زي التفسير والحديث والسيرة وبعض العلوم التقليدية. وبعد تأسيس حركة طالبان في 1994 انتشر خبر إن بنتين اتخطفوا وتم اغتصابهم بقرية سانج هيسار، والخبر ده وصل للملا محمد عمر أمير حركة طالبان، فراح الملا محمد عمر ومعاه 30 شخص لقرية سانج هيسار وقدروا انهم يرجعوا البنتين المخطوفين واللي تم اغتصابهم. وهنا الملا محمد علق قائد عملية خطف البنتين بنفسه على المشنق، وبعد العملية دي هرب الملا محمد عمر إلى بلوشستان ورجع مرة تانية، ولكن كان معاه المرة دي 1500 شخص مسلحين بهدف توفير الحماية لقوافل التجار الباكستانيين خلال عبورهم من الأراضي الأفغانية مرورا إلى تركمانستان. إلا إن كان في تقارير موجودة بتقول إن قوافل التجار الباكستانيين ما هي إلا مقاتلين باكستانيين متخفين كقوات طالبان. وبعد تمكن طالبان من السيطرة على قندهار هاجمت القوات المتمركزة في غرب باكستان وسيطرت على مدينة هيرات، وبعدها هاجموا العاصمة الأفغانية كابول وأطلقوا عليها الصواريخ وقطعوا الطرق التجارية المؤدية لكابول. وهنا الرئيس برهان الدين رباني كان بيخوض قتال ضد قلب الدين حكمتار على السلطة، ولكن لما هاجم الطالبان كابول أوقفوا القتال ما بينهم ووحدوا قوتهم عشان يواجهوا عدوهم المشترك واللي هو طالبان. ولكن العاصمة الأفغانية كابول سقطت وسيطرت عليها طالبان، وأعلنت إمارة أفغانستان الإسلامية في 26 سبتمبر 1996. وبعد إعلان إمارة أفغانستان الإسلامية اعترفت 3 دول بس بطالبان كممثل شرعي عن أفغانستان، وهم باكستان والسعودية والإمارات. ولكن في 2001 وبعد ضغط دولي سحبت السعودية والإمارات اعترافها بطالبان، وفضلت باكستان الدولة الوحيدة اللي بتعترف بطالبان كممثل شرعي عن أفغانستان. ودلوقتي إيه اللي خلى حركة طالبان تنتشر بسرعة ويزيد إقبال الأفغان عليها؟ اللي خلى الإقبال يزيد على طالبان ويساعد في انتشارها أكثر من سبب، ومنها عوامل داخلية حصلت في أفغانستان وعوامل خارجية أطرافها باكستان وأمريكا. فبالنسبة للعوامل الداخلية بتتمثل في اغتيال أحمد شاه مسعود، وده كان قائد تحالف الشمال الرافض لحركة طالبان على يد عناصر بيشتبه إنها بتنتمي لحركة طالبان. 2. الحروب الأهلية بين الفصائل الأفغانية بسبب الصراع على السلطة واعتقاد كل فصيل بحقيته بالحكم، والحروب دي تسببت في موت 40,000 روح غير الخسائر المادية. 3. فشل الوسطاء الدوليين في وضع حد للحروب الأهلية. 4. الفوضى اللي حصلت بعد هزيمة قوات الاحتلال السوفيتي وخروجها من أفغانستان، واللي بعدها زاد الفساد واستشرى في أفغانستان نتيجة للحقبة الشيوعية، بالإضافة لأن أفغانستان عانت من الانفلات الأمني زي خطف السيارات وبالأخص السيارات التابعة للمؤسسات الإغاثية، وأعمال السلب والاشتباكات المسلحة بين المجموعات في الأماكن المزدحمة واللي بتخلف وراها عشرات القتلى ومئات الجرحى، ضيف عليهم فرض الإتاوات على الناس. وكمان ظهرت طبقة أثرياء الحرب، وهي طبقة ظهرت عليها علامات الغنى الفاحش في بلد بيعتبر من أفقر شعوب الأرض، وده اللي كان راجع لاستفادتهم من الإتجار بالأحجار الكريمة والأسلحة والذخيرة وأكوام الحديد الخردة اللي خلفتها الحرب السوفيتية قبل خروجها من أفغانستان. ضيف عليهم تحكم أصحاب المناصب في أموال الجمارك والضرائب الحدودية. كل اللي فات كانت أسباب انتشار حركة طالبان وانضمام أغلب الأفغانيين لها على أمل
إنها تخلصهم من الاضطراب الأمني وتعيد توازن الثروات بشكل عادل في البلاد. وبالنسبة للعوامل الخارجية اللي ساعدت في سرعة انتشار حركة طالبان، أولا باكستان كانت بتسعى للتعاون مع حكومة صديقة في أفغانستان عشان تسهل عملية التبادل التجاري بينها وبين جمهوريات آسيا الوسطى، ولكن ما لقتش بغيتها في حكومة برهان أو مسعود الأفغاني، واللي كانوا بيتهموا أفغانستان بأنها بتتعاون مع الهند للإطاحة بحكومة برهان الدين رباني عن طريق قلب الدين حكمتار. وعشان كده باكستان لما ظهرت حركة طالبان صرعت لدعمها والتعاون معها على أمل إنها تمهد لها طريق تجارتها مع جمهوريات آسيا الوسطى. وثانيا بالنسبة لأمريكا، في البداية ما كانتش ممانعة في وجود حركة طالبان، لأن أمريكا كانت مصلحتها إنها تضرب الحكومة الأفغانية بحركة طالبان واللي هينتصر منهم على الثاني، سواء كانت الحكومة الأفغانية أو حركة طالبان. فأمريكا كانت مجهزة له الطريقة اللي هيمشي عليها بما يتوافق مع السياسة الأمريكية وبالتالي مصلحتها. بالإضافة لأن أمريكا كانت عايزة تحد من توغل إيران تجاه الشرق وبالأخص تجاه جمهوريات آسيا الوسطى، واللي هم أوزبكستان وكازاخستان وطاجكستان وقرغيزستان وتركمانستان، بالإضافة لمنطقة بحر قزوين، وكلهم كانوا يعتبروا فيهم ثاني أكبر احتياطي نفطي في العالم بعد الخليج العربي. عشان كده أمريكا ما وقفتش في طريق وجود وبزوغ نجم حركة طالبان في البداية. وعلى الرغم من أن طالبان ما لهاش هيكل تنظيمي واضح إلا أنها متماسكة من الداخل، وده بيرجع للخلفية الفكرية الموحدة لعناصرها، لأن معظمهم متخرج من مدارس دينية واحدة وهي المدارس الديوبندية، بالإضافة لأنهم مخلصين لفكرتهم ومقتنعين بيها وشايفين أن العمل من أجلها بيعتبر جهاد في سبيل الله. وطالبان في تنظيمها الداخلي البسيط لها أمير، وده ليه سلطة روحية على أفراد الحركة وتعتبر مخالفة أوامر ومعصية شرعية. والحركة ما بتشوفش أهمية لوضع دستور أو لائحة لتنظيم شؤون الدولة، ولكن بيعتبروا أن القرآن والسنة بيمثلوا دستور الدولة الإسلامية. ودلوقتي إيه موقف حركة طالبان مع الدول المجاورة؟ في البداية بالنسبة لإيران العلاقة ما بينهم بتتميز بالتوتر الشديد، لأن حركة طالبان بتتهم إيران بأنها بتصدر المذهب الشيعي لأفغانستان، وعلى الجانب الثاني إيران بتتهم حركة طالبان باضطهادها للأقلية الشيعية اللي فيها. كمان الهند شايفة أن طالبان بتمثل عمق استراتيجي لباكستان وبتفتح أمامها أسواق آسيا الوسطى، بالإضافة لأن روسيا وحلفائها بتخاف من نفوذ طالبان، وطالبان بدورها ما بتخفيش عدائها للدول دي. أما بالنسبة لباكستان فحركة طالبان كانت بتنظر ليها على أنها أقرب الدول وأكثرها صداقة معها، إلى أن أعلنت باكستان موافقتها على التعاون مع أمريكا في حربها على أفغانستان في 2001 بعد أحداث 11 سبتمبر. وآخر جزئية في حلقة اليوم هي أن في آراء نسبت نشأة حركة طالبان لأطراف خارجية. فمثلا في رأي بيقول أن حركة طالبان أنشأتها المخابرات الباكستانية، ورأي تاني بيقول أن حركة طالبان أنشأتها المخابرات الأمريكية بعد الحرب الأفغانية السوفيتية عشان تقدر تدخل أفغانستان. ولكن حركة طالبان بتنفي الكلام ده وبتقول بأن سبب نشأتها ما بيرجعش لأطراف خارجية. ولو عايز تعرف الحركة بتنفي الكلام ده ليه، ارجع اسمع الحلقة من تاني وهتقابلك في أول حلقة أسباب نشأة حركة طالبان وأهدافها. ولحد هنا الحلقة خلصت، ما تنساش تبص على المصادر هسيبها لك في وصف الحلقة. ودلوقتي لو بتشوفنا على اليوتيوب اشترك بالقناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وإذا كنت بتشوفنا على الفيسبوك فاعمل متابعة لصفحة محمود علي تي في وشارك الموضوع مع غيرك عشان الكل يستفيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.